السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد من سلسلة Apprendre le français في القناة Apprendre avec Selma. من بعد ما كنا شفنا الصرف ديال الحاضر في الصيغة الدلالية ديال الأفعال للمجموعة الأولى والمجموعة الثانية ديال اللغة الفرنسية. اليوم غادي نشوفوا الصرف ديال الأفعال المجموعة الثالثة في الحاضر من الصيغة الدلالية. Donc la conjugaison du présent de l'indicatif des verbes du troisième groupe. للتذكير كنا شفنا بأنه كاينين ثلاثة تاع المجموعات 3 جروب اللي غيدخلوا فيهم جميع الأفعال اللي كيتستعملوا في اللغة الفرنسية. كنا قلنا بأنه لي فيرب ديال المجموعة الأولى تيكونوا تيساليو ب ER، المجموعة الثانية تيساليو ب ER، وكنا قلنا بأنه ماشي كاع الافعال اللي كيساليو ب ER راهما تيتعتبروا من المجموعه الثانيه، ولكن في المجموعه الثانيه غادي نلقاو غير الافعال اللي كيساليو ب ER. بحال في المجموعه الاولى كوم لو فيرب الي مثلا اللي غادي نعاودو نشوفوه كمثال من بعد. لو فيرب الي ها هو كيسالي ب ER ولكن ماشي من المجموعه الاولى، وهذا كان هو الاستثناء الوحيد اللي كاين في المجموعه الاولى. يعني كاع الافعال اللي كيساليو ب ER كيتعتبروا من المجموعة الأولى من غير الفعل aller اللي هي تنمشي لشي بلاصة aller. والأفعال الثانية المجموعة الثانية كنا قلنا بأنهم كيسالوا ب ER، وكنت قلت لكم بأنه ماشي كاع الأفعال ديال المجموعة ديال كاع الأفعال سمحوا لي اللي كيساليو ب ER راهم تعتبروا من المجموعة الثانية، ولكن في المجموعة الثانية غادي نلقاو غير الأفعال اللي كيساليو ب ER. دابا المجموعة الثالثة راه غنشوفوها من بعد، ولكن كاع اللي ما داخلش في المجموعة الأولى وما داخلش في المجموعة الثانية راه هو من المجموعة الثالثة. كنا قلنا بأنه هي 6 مود دو كونجوغيزون، 6 تاع التصيغ. كاين l'indicatif, le subjonctif, l'impératif, le conditionnel, l'infinitif et le participe. حنا دابا كنشوفو غير l'indicatif. L'indicatif كنت قلت لكم بأنه فيه des temps simples et des temps composés، فيه أزمنة بسيطة وأزمنة مركبة. الأزمنة البسيطة كاينين 4، كاين لو بريزون، l'imparfait, le futur simple et le passé simple. والأزمنة المركبة كاين في les temps composés donc كاين le passé composé, le plus que parfait, le futur antérieur et le passé antérieur. هما 8، 4 تاعت بسيطة و4 مركبة. كنا قلنا بأنه اللي معروف بزاف ولا اللي كتستعمل بزاف في الحياة اليومية كاين لو بريزون، l'imparfait, le futur ou le futur simple et le passé composé. حنا دابا كنشوفو غير لو بريزون في لو مود. الافعال ديال المجموعه الثالثه شنو هما؟ لي فيرب دو troisième groupe هما كاع اللي ما كيدخلوش في المجموعه الاولى ولا المجموعه الثانيه. ماشي ما عندهمش شي حاجه ولا ما نقدروش نقولوا بانهم راه الافعال اللي كيساليو بهاد لا تيرمينيزون هادي راهم من الافعال المجموعه الثالثه، حيت كاينين بزاف تاع لي تيرمينيزون، بزاف ديال الاخر ديال الفيرب اللي كيدخلوا في المجموعه الثالثه. داكوغ، دونك ماشي بحال في المجموعه الاولى اللي غادي نقولوا بانهم كاع الافعال اللي تاع المجموعه الاولى غادي يساليو ب ER، وكاع الافعال ديال المجموعه الثانيه غيساليو ER. ما كاين ماشي بحال هكاك المجموعه الثالثه، لذلك كنسميوهم دي فيرب irréguliers، حيت كاينين حتى افعال اللي غادي يتبدلوا في الكيفيه ديال الكتابه ديالهم. غناخذ لكم هنايا ان اكزامبل ولا مثال ديال الفيرب الي، ها هو كيسالي ب ER اللي كان هو الاستثناء اللي كان في المجموعه الاولى كيسالي ب ER، ولكن ماشي من المجموعه الاولى. في الصرف ديالو كنقولوا جو في، tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. ها هو تيتبدل كاع في الكيفيه ديال الكتابه ديالو. اشنا هما لي تيرمينيزون اللي غادي نقدروا نلقاو في المجموعه الثالثه؟ غنقدروا نلقاو ER، غنقدروا نلقاو OIR، وغنقدروا نلقاو RE. دونك باش نعطي امثله
في la terminaison IR كاين courir وجرى تنجري cueillir كنقطف شي حاجة ouvrir كنحلو offrir كنهديو etc إلى آخره. La terminaison OIR كاين voir كنشوف savoir كنعرف pouvoir كنقدر etc. La terminaison RE كاين كمثال attendre تنتسنى prendre كناخد mettre كنحط ولا كنلبس على حسب كيفاش غنستعملوه. دونك كما قلنا لي فيرب ديال troisième groupe ما عندهمش اون تيرمينيزون سبيسيال، يقدروا يكون عندهم بزاف تاع لي تيرمينيزون ماشي بحال المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه. Le présent de l'indicatif des verbes du troisième groupe. Alors, en règle générale, العموم غادي يكونوا بحالهم بحال المجموعة الثانية، يعني كغيساليو ب S, ST, ONS, EZ, ENT. S pour je, tu, S, il, elle, on, T, nous, ONS, vous, EZ, et il et elle, ENT. هنا جي في واحد ولا حطيت واحد الجدول ريكابيتولاتيف اللي غادي ياخد لينا امثله من كاع لي تيرمينيزون اللي عندنا وغنشوفوا كيفاش كيتصرفوا. مثلا الافعال اللي غيساليو باي ار، دونك كاين سنتير هي كنشم ولا كنحس، غادي نصرفوه je sens S, tu sens S, il sent T, nous sentons ONS, vous sentez EZ, ils sentent ENT. هانتوما شفتوا غيساليو S, ST, ONS, EZ, ENT بحال المجموعة الثانية. الفعل ouvrir تنحل j'ouvre E, tu ouvres ES, il ouvre E, nous ouvrons ONS, vous ouvrez EZ, ils ouvrent ENT. هما les terminaisons ديالهم بحال المجموعة الأولى. les verbes ولا الأفعال اللي كيساليو ب RE بحال prendre تناخد شي حاجة je prends S, tu prends S, il prend D. هنا علاش ما زدناش لو تي حيت كاين ان دي، ما يمكنش لنا يكون عندنا ان دي وتابعو ان تي. nous prenons ONS, vous prenez EZ, ils prennent ENT. peindre هي كنصبغ je peins S, tu peins S, il peint T. nous peignons ONS, vous peignez EZ, il peigne ENT. ولكن لاحظتوا معايا بانه هنايا زدنا ان جي، يعني سي ان فيرب irrégulier كما قلت لكم، ما داخلش في واحد القالب ديال لا كونجوغيزون، ها هو تبدل. le verbe mettre je mets S, tu mets S, il met T. nous mettons ONS, vous mettez EZ, ils mettent ENT. الأفعال اللي غيساليو ب OIR بحال voir je vois، voir هي تنشوف je vois S, tu vois S, il voit T. nous voyons زاد هنا Y تحيد le I وزاد Y ONS, vous voyez EZ, il voit ENT. vouloir je veux X, tu veux X, il veut T. nous voulons ONS, vous voulez EZ, ils veulent ENT. être et avoir. Alors être et avoir ce sont des verbes ولكن
اللي كنعيطوا لهم دي زوكسيليير. لوكسيليير اتر لوكسيليير افوار غنعرفوا علاش من بعد ملي غادي نشوفوا واحد الزمن واحد اخر. لا كونجوغيزون ديالو ولا الصرف ديال الفيرب اتر: je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Le verbe avoir: j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Le verbe aller تمشي. alors le verbe être هي نكون شي حاجة. être quelque chose هي نكون شي حاجة. avoir هي يكون عندي شي حاجة. aller هي كنمشي لشي بلاصة. je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Le verbe dire: je dis, tu dis, il dit, nous disons, vous dites, ils disent. Le verbe faire: كندير شي حاجة. je fais, tu fais, il fait, nous faisons. لاحظوا معايا بأنه تيتكتب FAISONS وكننطقوه ماشي faisons. nous faisons, vous faites, ils font. الفعل venir هي تنجي. je viens هي تبدلت الكتابة ديالو. je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. الخلاصة ديال هادشي كله يعني إلا كنتو عارفين الأفعال ديال المجموعة الأولى والمجموعة الثانية غادي يسهل عليكم الصرف ديال المجموعة الثالثة، حيت كاينين بزاف الأفعال اللي غادي يشبهوا ليه. قلنا بأن المجموعة الأولى غادي يكونوا فيها كاع الأفعال اللي في ER من غير لو فيرب ألي. المجموعة الثانية كلهم الأفعال اللي في المجموعة التالية راهما فيهم ER، ولكن ماشي حيت تيساليو ER راهما فورسيمون من المجموعة الثانية. المجموعة الثالثة كاع اللي ما داخلش في المجموعة الأولى والمجموعة الثانية راهو المجموعة الثالثة. يا با سكري، ما كاينش يعني شي سر من غير لا براتيك. خاصكم تستعملوا اللغة، خاصكم تقراو بزاف، وما حدكم كتستعملوا اللغة وانتم غادي تعرفوا كيفاش داكشي غادي يبدا يجي غير بوحدو. قراو، كاينين كتب اللي تقدروا تقراو. الا بغيتو نعطيكم يعني دي تيتر ديال الكتب، نقدر نعطيكم دي تيتر ديال الكتب اللي تقدروا تقراو من النيفو الصغير حتى النيفو الكبير، ماشي مشكل. ولكن كما قلت لكم يا با سكري، ماشي غير في الفرنسيه، في جميع اللغات. الا ما كنتوش كتستعملوا وما كنتوش كتقراو فيها وما كنتوش كتهضروا بها، عمركم ما غادي تدخل لكم لدماغكم. كما هو شأن العربية، كما هو شأن في الإنجليزية ولا في الإسبانية ولا أي لغة بغيتو تتعلموا، لو سكري ولا السر هو لا براتيك. نتمنى نكون خفيفة الظل عليكم. ما تنساوش كما العادة تشاركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس، هادشي بيان سور فضلا وليس أمرا، باش يوصلكم أي جديد في القناة. وما تبخلوش علينا بأي كومنتير. إلا كان عندكم ما تقولوا ولا ما تسولوا، مرحبا، أنا غنحاول نجاوبكم. إلى الدرس المقبل، من هنا تما خليت لكم الراحة. سلامة.